اهلا وسهلا، مرحبا، يصبحكم بالربح ان شاء الله يا وجوه الخير. اليوم رانا في السبت، اليوم رانا في 26 في الشهر. نروح نوريكم الخريدات اللي راهم عندنا. صح عندنا هذه، جبت لكم هذه الخريده. كاين واحد الخريدات راهم جدد وكاين القدم هذو. خير خير، صباح خير يا وجه الربح، يا الله يفتح عليك ان شاء الله يا وجه الخير. فيها شوية تاع فروه، اصبر نفتح لكم ال capot. فيها محرك اندو ورا هذه راني جايك، راني جايك، ذاك انا الهبيك. قلبها زين وراني جايك، قلبها زين باقل فيديو باه ما يتخلطناش في الاسوام. واه راني جايك، راني جايك. الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. اهلا وصبحتوا، اهلا هلا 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 هلا. انا جبت لكم هذه الخريده الزينة، الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. هاي انا اليوم عطاونا 120، هذه عطاوني 120، وجبت لكم هذه كيوكيو. عندي هذه كيوكيو عطاوني البارح 85، البارح عطاوها لي. ميكانيك، صلاة النبي، موتور، باطا، suspension، مكيف، كلش الله يبارك. فيها raccord هنا في المنجل l'arrière فقط، ضرب l'accident العمدي ما كانش. هاي ماشية 200,000 digital 2014. جماعة تعليم السياقه ثاني هذه راها لكم. هاي جماعة تعليم السياقه، هذه تعليم سياقه وهذه تعليم سياقه. اللي مهتم يجي يركبوا لكم البيدالات كادوات من عندنا. هذه 95 البيع عطاو 85، هذه 135 وفيها المساعدة. اللي مهتم بالامر ثاني ما كاش مشكل، نخلوا له حق البيدالات وحق الشابو الفوقاني. صح عندي هذه الجريتوال 128 مليون، هذه 128 مليون. فيها زوج بيبان مسبوقين، فيها زوج بيبان، فيها توشه تحت في ال bac de caisse، هاي ولا مش ضارة. موتور وباطا suspension صلاة النبي، خريده تاع زوال 128 مليون. هاي 128 مليون. افتح لي تاع الاخرى اداني نروح ليها. اصبر نكوبي لهذا، راني كوبيت عليك. صح عندي هذه الافيو تاعنا 110 ملايين وعطاونا 108 قبيل. هذا وين عطاوها لنا. اصبر نفتح له. الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. هاي السبيق. اهلا، صباح الربح، الله يحفظك، لاباس. وفيها في النيف تاع capot ثاني، فيها زوج بيبان وفيها في النيف تاع capot. côté هذا صافي زين، خوتها راه تسوى 160 وحنا رانا نبيعو فيها 128. جبت لكم هذه ثاني الله يبارك. هذه كون ما تديهاش، اصبر نفتح لكم الباب. هاي اللي حوس على كونغو vitrée ولا بارتنير vitrée، تراوى افتح ذي. اصبر نفتحها ومن بعد سهل، ما حبش تفتح. افتح لي باب هذا، افتح لي هذاك وافتح لي هذا البيبان. هذه 35 البيع، 135، هذه 135. هاي اللي مهتم بالامر عيطنا عليها. ها 2011 essence، هذا 2011 essence 1.6. ها افضل الله يبارك. هاي اللي مهتم بالامر يجيني عليها. اللي حاب يديرها دايرينها طاكسيات، جماعة دايرينها طاكسيات. واش راك؟ واش راك؟ طلع عليها القفله، قفله قفله. هاي من هاي تحت، هاي تحت. ايوه وراها. هذه 135. هاي افتح لي capot، افتح لي capot. هذه فيها محرك 1.6، هذه راه فيها المحرك تاعها 1.6. هاي الله يبارك، الضرب العمدي ما فيهاش، الموتور مش محطوط عليه المفتاح طول. هاي اللي مهتم بالامر جينا. كروسه double V، موتور، باطا، suspension، براد، كلش الله يبارك. اللي حاب يخدم طاكسي مرحبا به. صح عندي هذه ال onze، هذه فيها voile mécanique جديد، هذه 110 ملايين، هذه 135. هذه الله يربح مواليها، اللي معول شي ثاني نعطوها له ونخلوا له فتوح باب. 135 وفيها المساعدة. وعندي هذه 301 125، فيها لا l'arrière وسطحه، هذه فيها masque avant 135. هذا الخريدات اللي عندنا. مرحبا بالجميع خاوتي وحبابي وصحابي الزينين اللي راكم جايين من بعيد. كاين هذه الفوتون قلت لكم خيرات ربي انا مشيت بها ما شاء الله، مشي طريق الله يبارك. هاي مرحبا بالجميع خاوتي وحبابي الزينين والسلام عليكم.